السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في فيديو جديد. وكنشكر بزاف البنات اللي كيصيفطوا لي ميساجات والتعاليق ديالهم. كنقول البنات اللي باقي ما تابوناوش في لاشين كنتمنى انكم تابوناو وتفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد. الفيديو ديال اليوم البنات غنشارك معكم كريب مالح العشاء. المهم البنات كيجي زوين، يعني غنصايب لي كريب مالحين وغادي نعمرهم وهانتوما معايا. اول حاجه البنات اللي غادي نبداو بها هما اننا غنصاوبوا لي كريب باش نخليوهم يرتاحوا على ما نصايبوا الحشوه ديالهم. اول حاجه البنات كناخذوا هي بيضه. المهم البنات انا غنعطيكم دابا المقادير ديال لي كريب، ماشي لي كريب كسالين. غنعطيكم مقادير غير ديال لي كريب قلال، يعني شي 6 ديال لي كريب بحال هكاك. الا بغيتو ديروا نتوما المقادير ديروا كسالين غديروا المقادير مدوبلين. هما البنات المقادير ديال لي كريب كديري 2 بيضات، نص طوط الحليب، 225 غرام ديال الطحين، 50 غرام ديال الزبده دايبه. الا بغيتو ديروهم مالحين كديروا شويه البزار وشويه الملحه، والا بغيتو ديروهم حلوين كتحيدوا البزار والملحه وكتعوضوهم بالسكر. ودابا البنات انا غنديرهم مالحين، ولكن ما غاديش ندير الكميه الكثيره، انا غنخليها لكم البنات في صندوق الوصف. ودابا انا غندير نص ديال الكميه، يعني غندير بيضه وحده. غادي ندير يعني عندي في 2 بيضات 50 غرام ديال الزبده دايبه، غندير 25 غرام ديال الزبده. وعندي البنات نصيطو ديال الحليب، غندير ربعه كنعبر بهذا الكاس، ربعه ديال الحليب. غادي ندير شويه البزار، غير شويه البنات باش ما يجيش حار، وشويه الملح. وغندير البنات الطحين يعني في 2 بيضات مقادير الكسال 225 غرام. دابا انا درت غير النص ديالهم، يعني عبر ديك 110 112. وصافي البنات دابا انا غادي نخلط هادشي كامل طحانه. وصافي نخلط هادشي. ها هما البنات لي كريب ديالي من بعد ما طحنتهم. دابا غنخليهم كيرتاحوا واحد ثلث ساعه حتى نص ساعه بين ما نوجدوا الحشوه ديال باش غادي نعمروهم، وديك الساعه غادي نطيبوهم. من بعد البنات ما خلينا لي كريب ديالنا يرتاحوا عاد نطيبوهم. غنوري لكم دابا الحشوه اشنو كنحتاجو فيها. اول حاجه البنات الفيرميسيل، سلقتهم وصفيتهم وقطعتهم. بصيله صغيره مشلضه رقيقه. والكالامار والكروفيت البنات انا كناخذهم سيرجولي ماجان راهم موجودين، كتخليهم في يعني في الكونجيلاتور حتى تبغيوهم، وكتجبدهم كتلقاهم شويه ديال الماء سخون، ومن بعد كتصفيوهم وكتقطع الكالامار والكروفيت. راه كيبقى هكا الربيعه البنات مقطع، والزيت وشويه ديال الملوين، الثومه، تحميره، سكينجبير والبزار وشويه الملحه. اول حاجه البنات غادي نصايبوها هي هذا الربيع هذا اللي مقطع. غادي ندير فيه شويه ديال التحميره، شويه ديال السكينجبير، هي شويه البنات ما تكثروش، واللي كيعجبو البنات المذاق ديال السكينجبير يكثر ماشي مشكل. وشويه ديال البزار. الناس اللي كيعجبهم الحار يمكن ليهم يزيدوا ديك الفلفله حاره. صافي البنات شويه ديال الملوين، وشويه ديال الثومه. الا ما عندكمش البنات الثومه ديروا الثومه اخرى، انا كنشري هذه كتجيني يعني سهله وكتشد لي مزيان كتصبر. وشويه ديال الزيت البنات، نسيت الملحه، شويه ديال الملحه. كنبقى كنخلط. هاد لاصوصه البنات اللي صايب دابا هي باش غادي نشحر الحوت، وهي اللي غادي ندير في الحشوه في الاخر. يعني كنوجدها بحال هكا كتخليها حداك، ملي كنبغي نشحر الحوت في المقله كناخذ منها.
صافي دابا واش داز كتجي بحال هكا. فغنخليها وغادي ندوزو دابا نشحرو البصله مع شويه الزيت في المقله. كناخدو البنات المقله كندير فيها شويه الزيت وكنرمي فيها البصله وصافي البنات. غنشحرها مزيان ومن بعد غنحيدها. من بعد البنات ما تشحرات ليا البصله مزيان غادي نحيدها وفي نفس المقله القسمونه غادي نزيد البنات هذيك لاصوص اللي غديتكم. غادي ندير معلقه ومن نص البنات ديال لاصوص وغادي نرمي فيها الحوت وغادي نبقى كنشحر فيه حتى يطيب. نبقى البنات كنشحر فيه حتى يطيب مزيان. ملي كيطيب لي الحوت مزيان كنزيد عليه هذيك البصيله اللي شحرنا في الاول اللي حيت وغادي نزيد عليها البنات فيرميسيل وهذاك الشيء اللي بقى لي البنات من لاصوص غادي نزيدو وغادي نبقى نحرك. وغادي نبقى البنات كنحرك حتى ينسجموا ليا العناصر كاملين اللي عندي. صافي البنات غير تحرك مزيان ونحيدها نديرها تبرد. من بعد البنات ما خلطت كلشي غادي نخويه دابا وغادي نخليه يبرد. ها هما البنات دابا غادي نخليهم يبردوا بين ما نطيب لي كريب ديالي. من بعد البنات كناخذوا مقله كطيبوا فيها لي كريب ديالكم وكنبقاو نطيبوا لي كريب ديالنا وحده بوحده حتى تنساليهم. صافي البنات دابا انا طيبت لي كريب ديالي كاملين خرجوا لي 6 ديال لي كريب بهاد المقله واقيلا فيها 24 قيله 24. المهم نتوما شوفوا المقله على حساب المقله على حساب شحال من كريب غتخرج لكم. الا كانت كبارين انا غتخرج لكم غير 4. صافي دابا البنات غنخليهم يبردوا شي شويه وغادي ندوز باش نعمرهم. باش نعمر البنات لي كريب كنحتاج العماره اللي صايبنا قبيله هي بردات والفرماج حمر محكوك. صافي دابا غناخذوا البنات لي كريب بحال هكا كنقلبها هك كنهز القياس ديال اللي غادي ندير وكندير البنات الفرماج كنهز هذا كنحطو هنا كنلويها البنات كيما غنلوي السيجار كيما كتلويو السيجار هكاك غيدلوها هكا
صافي البنات كيجي بحال هكا. وغادي نبقى غاديه هكاك حتى نكملهم كاملين. نعاود لكم واحده اخرى. كنهز العماره بحال هكا قياس، غادي ندير وحده كندير فرماج، كنهز هذا وكنعاود نهز الاخر وكنهز داك الثالث وكنمشي بحال هكا. وصافي البنات غنبقى غادي تنكملهم كاملين. صافي البنات من بعد ما كملتهم كاملين كندير فيهم فوق منهم شويه ديال الفرماج محكوك وغندخلهم البنات للفران. غير يذوب لي الفرماج ونخرجوا، يعني غير 2 دقائق بحال هكاك ويخرج. كتقدروا البنات ديروهم في شي طاوه ودير لها بابي سولفيليزي وتحطوهم فوق منها وغير تدخلوهم تكون الفران سخون، غير تدخلوهم يذوب الفرماج وتخرجوهم. ولا تقدروا ديروهم في شي بلا ديال الزاج ولا شي حاجه اللي كتدخل عندكم الفران. انا كنديرهم في هذه كيدخل عندي الفران، يعني غير كندخلهم وكنخرجهم بالزربه ما كيتعطلوش وكيجيو البنات لذاذين وكيجيو رائعين لا في المنظر ولا حتى في المطعم. البنات هاهما لي كريب ديالي دابا وجدوا. يلا خرجتهم من الفران، زوقتهم بهاد لي كوردون بحال هكا، كيجيو زوينين البنات، كيجيو لذاذ وحتى في المنظر ديالهم كيجي زوين. صافي وهذه هي الطبيله ديال العشاء نوريها لكم. صافي البنات ما غاديش نحبس الفيديو هنايا لانني باقي غنشارك معكم اشنو خديت من المرجان، داكشي علاش غناكل ومن بعد غنشارك معكم. يلا البنات بقاو معايا. مهم البنات غنشارك معكم اشنو خديت من المرجان. كتبقاو تصيفطوا لي دي ميساج كتقولوا لي شاركي معنا داكشي علاش ولفت انني نشارك معكم. الا خديت شي حاجه خاصني نشاركها معكم. اول حاجه البنات غنبداو بها هما هاد لي بيجاما، ماشي بنات بيجاما يعني راه ما عندهاش سروال، غير الفوق دايره بحال كابيتشو. انا كيعجبوني هاد بحال هكا، ما كنحملش انا لي بيجاما اللي ما كتكونش فيها السلسله، يعني حتى لا جاك ساهل يمكن لك تحل ليها صافي. يعني ديجا عندي وحده كنت خديتها من ايطام، هي هذه اللي لابسه في النوار، وهذه خديتها من مجال صراحه ما خديتهاش غاليه، شي 139 درهم واقيلا ولا 129 درهم، المهم بحال هكا 129 139. كتجي زوينه البنات في اللبسه، فيها هاد الكري نوار وفيها واحد الكيري مفتوح، المهم تيجي زوينه. دابا نلبسها ونصورها لكم. وخديت هذه حتى هي بيجاما حتى هي سخيفه، غير هذه البنات كتجي بحال شي غوب، يعني كتجي قصيره يمكن تلبسها مع ليبا في الدار، يعني كتجي زوينه. كما البنات كي كتشوفوها خديتها في الكري، كاين فيها البيض وكاين الازرق بلو مارين وكاين البيض وكاين الغوز. المهم انا عجبني في الكري، انا كيعجبوني لي بيجاما كري ونوار. الالوان الاخرين ما كيعجبنيش بزاف، كيعجبني الكري والنوار، يعني البيجامات كاملين اللي عندي كتلقاهم كري نوار. قليل فاش كنلبس الوان اخرين، خصوصا في اليد ديال البرد كيعجبني الكري يا النوار يا البيض، يعني ما كيعجبنيش نلبس هذوك ثلاث الالوان بزاف. صافي وخديت هذا البنات خديتو للدار، يعني نبقى بحال هكا. الا كانت الدار يعني كتكون الدار نقيه ما نحتاجش نبقى ندير الجفاف وداك. خديت هذا يعني نقدر نرش غير شي شويه ديال صاني كالوا ولا شويه جافيل ونمسح به، طويل بحال هكا صافي. وكيديمونطا يعني ما كيتحتاجيش، ما كيشدلكش بلاصه،
خديتو داير فيه بروموسيون واقيلا باش ما عرفتش شحال كان كيدير. المهم خديتو ب 39 درهم. يعني زوين زوين. يمكن لك تبدلي ليه. نحلو لكم كيتحل هذا الشيء باش نمشي نجيب شي حاجه باش نحلو. انا نحلو لكم شفت الموس ما كيتحل. يعني هكا. وهذه كتبدل البنات، يعني يمكن لكم هذه شونجيوها ديروا هذيك اللي كيكونوا فيها الهدوء كيسحل هكا هكا كتبدل. كيكون ديروا اي وحده الا توسخات هذه ممكن لكم ترميوها وتشريو وحده اخرى. ممكن لكم تسى هذيك اللي كيكون فيها هذوك بحال هكا نازلين كيتباعوا بزاف عند هذوك كيبيعوا داكشي ديال الحلفات ديال الماعن داكشي ديال مواد الغسيل كيكون عندهم هادو بزاف صافي. يعني يمكن ملي كتكملي راه هو كيديمونطا هكا كتجمعيه وهادي كتغسليها وكتنشريها. يعني زوين عملي بعداك. وشنو خديت اخر؟ المهم خديت البنات هادو ديال الدوش. هادو البنات صراحه ما خديتهمش للدوش، خديتهم غير اما داك الطواليط الصغيره ديال الضياف. يعني عندي في هذا اللون وخديتهم ليها عجبوني حتى هما اون بروموسيون. المهم خديت غير هادو بثلاثه اللي داكشي كنخدم تماك، يعني ماشي فحال الدوش كيكون داك لي زاكسيسوار بزاف. المهم دابا نشارك معكم دويره في الطواليط ديال الضياف. المهم اول حاجه البنات خديت هذا ديال لو جيل. هذا البنات خديته ب 49 درهم، ما عرفتش شحال كان كيدير. المهم خديته ب 49 درهم بروموسيون. هذه ديال الصابون خديتها ب 34 درهم، 34 درهم ولا 36 درهم. المهم بحال هكا 34 درهم. وهذه البنات ديال الطواليط خديتها ب 109 دراهم. 109 دراهم. يعني كيجيو زوينين، يعني حتى في النظر فيهم زوين. انا كيعجبني داكشي يكون بيج وسامبل، كيجبني داكشي فيه الزواق بزاف صافي. وخديت هادو صراحه انا البنات خديت هادو عجبوني. ديجا كانوا عندي فواحد اللون في الخضر ما كيعجبنيش انا اللون بزاف. انا عزيز عليا يعني درت كوزينه في البيض والنوار، يعني كلشي خاصو يكون بيض ونوار. كلشي خاصو يكون بيض وكحل صافي. داكشي اللي خديتهم يعني تا هما ما خديتهمش غاليين. يعني يمكن لك ديريهم في دوك القريعات ديال الطحين ولا ديال السكر ديال سنيده ولا ديال اتاي. ديروا كل وحده ديريها بديك البلاصه اللي ما عجبوك. خديتهم بشي 7 دراهم، 7 دراهم واقيلا صافي. وخديت شي حاجه بغا نجيبها لكم. هادو البنات هادو هما القريعات اللي كنت ديجا صورت لكم. كنت خديت منهم جوج ب 11 درهم الوحده، عاودت رجعت لقيتهم باقيين وعاودت زدت جوج اخرين. يعني حنا 4 في الدار، خاصنا 4 ديال القريعات وصافي. وشنو صراحه البنات كيجيو زوينين، كدير فيهم العصير يعني كيجيو زوينين، عصير حليب كيجيو يعني تا راقيين تا في الحطه صافي. وهاد لي لانجيت البنات بغيت نشارك معكم. هاد لي لانجيت نيطوايونط ديال الخشب. صراحه انا البنات شفتهم وعجبوني، شريتهم وجربتهم مسحوا مزيان وزوينين. ديجا وانا ديجا عندي هذاك ديال شي داك برودوي ديال الخشب ما عندي هنايا خشب. وعندي لا طابل باص ديال البيت حتى هي خشب. داكشي ديال السيجور حتى هي خشب. داكشي علاش شريتهم وعجبوني زوينين. فيها 24 وحده. المهم يعني وحده اللي يمكن لك تمسحي بها هنا وجوج طبلات، يعني جوج طبلات. ولا عندك شي موبل، عندي انا داك ديال الموبل ديال الصبابط وعندي جوج طبلات يعني وحده لقات داك 24 لانجيت يعني 24 نهار صافي. البنات زوينين وما غاليينش، يعني بشي 12 درهم زوينين. وخديت هادو حتى هما لانجيت ديال دي بوسيرون. هادو البنات ديال الغبره، يعني هادو حتى هما زوينين. هادو خديتهم انا بزاف، خديتهم يعني الحوايج اللي ما كتقدوش تقيسهم بالماء ولا بداك ديال الزاج
بحال التلفازات، بحال البيسي يعني. خديتهم حتى هما زوينين، فهمتوهم 20 وحده درتهم ب 14 درهم. 14 درهم. وكاينه واحد لا مارك اخرى ماشي هاد كاسينو، كاينه واقيلا واحد لا مارك دايرين لها شي 11 درهم. انا كتعجبني هاد لا مارك ديال كاسينو ديال مارجان، كازينو واقيلا ولا كازينو كازينو كتعجبني. كناخذها بزاف يعني، كناخذها في شحال من حاجه يعني كتعجبني داكشي. باش الاغلبيه فين ما كنكون شي برودوي كنلقاه ديالها يعني كنزعم عليه، لان ديجا كنجرب عندهم دي برودويات كيعجبوني. هادشي ما اللي كاين البنات يعني، ولفت نشارك معكم داكشي اللي كناخذ. وكنتمنى البنات انني نكون خفيفه على قلبكم، كنتمنى ان الفيديوهات ديالي كيعجبوكم، كنتمنى انكم تستافدوا من عندي شي حاجه. وشكرا بزاف للبنات اللي كيصيفطوا لي ميساجات، وشكرا بزاف على الدعم ديالكم. وكنقول البنات اللي باقيين ما تابوناوش في لاشين، كنتمنى انكم تابوناو وتدعموني باش نعطي انا اكثر. وكنشكركم بزاف وتهلاو ليا في راسكم، وكنبغيكم بزاف بزاف بزاف.